بيان للناس. كنت أحسب أن موقفي لا يحتاج إلى إعلان، لكن أمام تساؤل البعض فإني أقول: 1. إن ما حدث في 3 يوليو 2013 هو انقلاب عسكري على التحول الديمقراطي الذي فتحت أبوابه ثورة 25 يناير 2011، والذي تمت صياغته في الدستور الجديد الذي حدد قواعد التبادل السلمي للسلطة عن طريق صندوق الاقتراع كما هو متبع في كل الدول الديمقراطية. كان راجل رئيس تحرير مجلة الأزهر اللي معينه شيخ الأزهر، واللي بيبقي عليه شيخ الأزهر، واللي بيدافع عنه شيخ الأزهر، واللي مستمر شيخ الأزهر، واللي بيدوله فلوس من صندوق الأزهر أو من ميزانية الأزهر، فلوسنا يعني فلوس المصريين. رأيه إنه 3 يوليو و30 انقلاب. راجل رأيه انقلاب، قاعد يعبر عن يعني ده بقى اللي رأيه زي اللي بيرمي مولوتوف بالظبط، ورأيه زي رأي إخوان الإرهابيين. ده عادي يعني؟ ده عادي يبقى رئيس تحرير مجلة الأزهر؟ يعني طبيعي؟ رأيه إنه عبد الفتاح السيسي انقلابي؟ ورأيه إن عبد الفتاح السيسي عمل انقلاب؟ فقاعد جنب شيخ الأزهر بيعمل إيه؟ قاعد جنب شيخ الأزهر بيعمل إيه؟ واحد على يمينه عباس شومان اللي رأيه إنه مرسي فخر الإسلام. ما تجيبوا لنا الصورة بتاعت أنا وراك يا مرسي دي اللي كان عاملها عباس شومان، والنبي جهزوها لنا. واحد جنبنا جنب شيخ الأزهر وكيل الأزهر رأيه إنه مرسي فخر الإسلام والمسلمين، وإنه من حقه إنه يطلع كان إعلان الدستوري، وراح خطب له في الجامع وقال له من حقك تعزل المعارضين اللي خرجوا عن شرع الله كمان أهو، وده شرع الله اللي يعمل مرسي. والتاني حسن الشافعي مدير المكتب والمدير المكتب الفني اهو، ادي عباس شومان. ده لا ده اهو في 3 حوالين شيخ الازهر. واحد منهم اللي سمعتوه من شويه محمد عماره وسمعه لكم تاني بيقول ان 3/7 انقلاب عسكري. والتاني اهو الاخ اللي على الشاشه دلوقتي نشوفه عباس شومان اللي نازل لي صوره اهو على صفحته في فيسبوك في 25 نوفمبر 2012: ودعم قرارات الزعيم، أعاهد الله أنني لن أتركك وحيدا في معركتك لنهضة بلدي ونصرة ديني وحريتي وكرامتي. ده عباس شومان. وانت سبته ليه لوحدك لوحده يا عباس شومان؟ حتى يعني يا أخي وعدك عهدك ولا هو قسم ويمين غموس؟ ما رحتش معاه ليه؟ ما قعدتش معاه يعني. فادي عباس شومان، وادي محمد عماره وحسن الشافعي. ما جهزوا لنا امبارح اللي قلناه برضه امبارح، نشوف حسن الشافعي كان قال ايه. لكن يعني هذا الثلاثي مدير المكتب وكيل الازهر، انا لسه مش هتكلم عن المستشار القانوني دلوقتي، و رئيس تحرير مجله الازهر، ال3 كده. ده انت مختارهم ازاي دول؟ وافرض اخطات الاختيار واخطات التقدير، تبقي عليهم ليه؟ وافرض هو بيبقي عليهم، مصر ساكته ليه؟ تخرسوا خالص بقى. يعني اللي عايز يقول احنا هنحارب الارهاب، اصل الازهر الوسطي، اصل هنعمل مش عارف. انا رايي اللي بيقول كده، انا اسف، انا اطلب يعني، وربما تكون يعني تجاوز مني، انا اطلب انه اي حد يقول الكلام ده يخرس بما فيهم انا. نخرس. ازهر ايه اللي هيحارب الارهاب؟ بقول لك ادي ال3 اللي حوالين الراجل اهو، ادي ال3 اللي حوالين شيخ الازهر. محمد عماره اللي بيقول انقلاب عسكري اهو. طب تعالى نشوف هيقول ايه كمان. اسمع كده بيقول ايه. إن الدستور الذي استفتي عليه الشعب قد أصبح عقدا اجتماعيا وسياسيا وقانونيا وشرعيا بين الأمة والدولة، وبموجب هذا العقد فإن الرئيس المنتخب ديمقراطيا له بيعة قانونية وشرعية في أعناق الأمة مدتها 4 سنوات، والناس قانونا وشرعا عند عقودهم وعهودهم، ومن ثم فإن عزله بالانقلاب العسكري باطل
شرعا وقانونا، وكل ما ترتب على الباطل فهو باطل. وقى الله مصر مخاطر هذا الانقلاب وهيأ لها من أمرها رشد دكتور محمد عمارة. اتكلموا انتوا بقى. الراجل ده هو رئيس تحرير مجلة الازهر اللي شيخ الازهر معينه ومقعده. ليه؟ ليه؟ ده رأيه، ده فكره، وهو يشكر. راجل اعلانه بص، حسن الشافعي ومحمد عمارة وعباس ما حدش بيداري حاجه، اهو صوت وصوره، مفيش حاجه. لا هم خجلانين من اللي قالوه ولا تراجعوا عنه الناس اهو، وانا عايز احترم شجاعتهم في اعلان مواقفه. ده انقلاب عسكري، وكل ما بني وعزل مرسي غلط، وكل ما بني عليه باطل. يعني عبد الفتاح السيسي باطل. طب قاعد يا شيخ الازهر الراجل اللي جنبك ده ليه؟ مشغله معاك ليه؟ يا عم هو حر، ده رايه، هو حر. قال لها محمد عماره مفكر كبير، هو حر يقول اللي هو عايز يقوله ويكتب اللي عايز يكتبه ويذيع اللي عايز يذيعه، هو حر، حد يجي ناحيته. انما يبقى رئيس تحرير مجله الازهر وعضو عندك في المجمع، عضو عندك في كبار العلماء، ايه ده؟ في ايه؟ في ايه بالظبط؟ ما تفكرنا الغموض ده شويه يا جماعه.